هنايا نحيت العيش تاعهم، الحمد لله، لا vache ولا هم يحزنون، الحمد لله. ها راني نفطر دوكا هكا. هذا هو الريش تاعهم كي يفسدوا، كي تحلوا الشعرات تاع الريش تاعهم يشلوا الحليب تاعهم هذاك يطيح. هذا ما كان، والله نحمد الله. مسخ العش، العش مسخ بصح والله ما كاين vache. هذه باه بالوقاية، بالحماية من حماية الأب والأم، عن طريق الاستحمام باستعمال خل التفاح. الشمس ديما كاينة، نقص l'humidité، تعود الشمس كاينة l'humidité تنقص ثاني، l'humidité تنقص. لاش مسخ العش ما كاش قمل، لا يوجد قمل اللي هو la vache. الحمد لله. الفراخ خرجوا هذوك عندهم فيديو تاعهم. كاش قد وقاية الأبوين، وقاية المكان، نظافة المكان ونظافة الأبوين. الفراخ خرجوا دوك الحمد لله سالمين غانمين. نحيت لهم العش، ما عندهم ما يديروا به دوك. ها يا سيدي تاع المقنين، رحمة ربي. ما درت لا بودر، ما نعرف لا، ماشي تعودوا تقولوا لا جماعة غالطين، جماعة راهم بارك الله فيهم، يعطيهم الصحة. أي واحد عطانا معلومة بارك الله فيه. وش غنقول لكم دوك، أنا نعطيهم الصحة كامل كامل اللي دايرين فيديوهات بارك الله فيهم. راهم جماعة واحد لا هم حتى والله ضربوا على يدو درنا فيديوهات، كثر خيرهم نشكروهم. أخي عجبتك ديرها، ما عجبتكش ما ديرهاش، ما تفشلوهمش وبارك الله فيهم. حنا تعلمنا منهم، ماشي خرجنا نعرفوا، تعلمنا منهم الكل ومازلت نتعلم منهم، واني m'abonné معاهم كامل. ما ماشي عيب على واه ما نابونيش معاهم ولا هما ما بونيش معايا، على واه non نتعلموا نهزوا معلومات. اي ماشي منافسه او ماشي يقول انا هو ال meilleur، ها رانا نمدو، شي نعرفوه هذا ما كان. وبارك الله فيهم جماعة اي واحد مربي، جزائريين، توانسه، مغاربه، سعوديين، بارك الله كامل تعلمنا منهم كامل. ما عندي ما نزيد عليهم. يقول لي واحد مثلا، يقول لي كيفاه طريقة التحجيل، ها كاينه في اليوتيوب طريقة التحجيل، علاه نعاودوها؟ مثلا نظافة العش هاي كيفاه كاينه، علاه نزيدو نعاودوها؟ قالوا كلش بارك الله فيهم. ما غلطناهمش، مادام ما غلطناهمش راهم صحاح يا جماعه، وبارك الله فيكم. سامحونا وساعة ساعة الواحد يشوف حوايج عند جماعة التعليقات تاع الجزائريين، ما تجرحوهمش يا جماعة، راهم باطل، يديروا فيديوهات باطل، حنا نجرحوا فيهم. على واه على واه تفشلوا فيهم؟ يا اخي جايين لله في سبيل الله، ماهمش تسلكوا فيهم نتوما، والله سلكوا فيهم حنا، كثر خيرهم. قال واحد المقولة تاعنا في اليوتيوب، نحبوا المقرين ونحبوا اللي يحبوا، نرفع لهم الشابو كامل كامل بدون استثناء. بارك الله فيهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.